عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ رمضان مبارك سعيد بالصحة والسلامة واللي تمناو ان شاء الله. مرحبا بكم انتم في قناة عالم نادا، قناتي وقناتكم. مرحبا بكم، مرحبا بالناس الجداد اللي ضافوا لينا، مرحبا والف مرحبا، نورتوني وشرفتوني. الناس القدام انتم راه مالين الدار، مرحبا والف مرحبا. كما كتعرفوني دائما كن partager معكم التقديه ديال كل شهر، وهذا الشهر هذا مشيت يلاه تقديت دابا شي شوية وجيت ن partager معكم البنات داكشي اللي خديت، داكشي اللي باقي عندي، الثمن، تعرفوا كل حاجة بشحال جبتها. وغادي ندير لكم واحد الاطلاله هكا خفيفة على الورقة ديال الاثمنه باش نتوما تشوفوا شنو كاين. هنايا كاين هادي باش نتوما البنات تكونوا عارفين السلعة بشحال كتجيبوها، واخا تنعرفوا بان الهري كل هري وكيفاش وكل هري وشحال تيبيع. ها نتوما البنات درت لكم اطلالة هكايا باش تعرفوا الاثمنه وتعرفوا كل حاجة. علاش قلت لكم انا كل هري كيدير الثمن ديالو؟ بالنسبة لهذا كنحسبوا ليا الهري في الاول ب 96 درهم، منين قلت له لا راه الهريه الاخرى راه كيحسبوهم بقل بالثمن قدا وقدا، ودابا هذا الشهر هذا حسبوا ليا ب 93 درهم. يعني انا منين قلبت على راسي وشفت هكايا بان زاد عليا مثلا 2 دراهم ولا 3 دراهم قلتها له وهو يحيدها ليا. بحال دابا هذا البنات هذا كيعجبني بزاف، هذا البنات انا كنصحكم به، واعر واعر بزاف. هذا خطير، هذا خطير، هذا كتصبني به ومعطر في نفس الوقت، شي ديك جوج في واحد وهو هذا واعر. هذا البنات دا ليا شهرين، كنت خديته الشهر اللي فات، لا خديته الشهر الاخر، دا ليا شهرين. دابا انا يلا خديته كما كتعرفوا الشهر اللي فات خديت غير ديك اريال صغيرة غير هكا باش نعاون بها وما نبقاش en panne، يعني الا خصني ما نمشيش للحانوت. يعني انا كما تنقول لكم تنجيب كلشي من الهري باش ما نبقاش ديك خطيبتي للحانوت. انا ما تنحملش نتقدى عند الحانوت البنات، الحانوت تيزيد عليا درهم 2 دراهم 3 دراهم، كاين اللي 5 دراهم كاع. نتوما راه عارفين الثمن الحانوت ماشي هو الهري، ومن الاحسن اختي ديري واحد المبلغ وتمشي به للهري وتقيدي هكايا فوريقه كاع داكشي اللي خصك باش بلا ما تلفي بلا ما تدوخي وتجيبي شي حاجة اللي ما عندكش، ولا تجيبي شي حاجة اللي اصلا عندك، ولا فهمتيني. من الاحسن ديري وريقه هكا ونمشي للهري نجيب غير داك الحاجات اللي خاصيني صافي. هذا هو اللي كاين. المهم بالنسبة لهاد الشهر البنات انا غن partager معكم شنو جبت. جبت هنا 2 ايترو ونص ديال جافيل، ها هو 2 ايترو ونص ديال جافيل راه كيحسبوها البنات غير باش تكونوا عارفين حتى نتوما تكونوا عارفين الثمن ديال كل حاجة. ها هو البنات غادي كما قلت لكم البنات، ها هو 2 ايترو ونص ديال جافيل ب 16 درهم، ها هي شفتوها البنات. المهم بالنسبة لهاد اوني هذا حتى هو جبته، هذا راه ب 13 درهم راه هو باين. جبت هذا حتى هو ب 13 درهم، هذا فيه 3، هذا papier cuisson، هذا ماشي cuisson لا، هذا الكاغيط ديال الكوزينة، هذا حتى هو فيه 3، ها هو ب 13 درهم. وجبت هاد papier hygiénique حتى هو، هذا اللي فيه هاد كالا اللي فيه 6 وهما مبريسين، ولكن زوين البنات. زعما جربت بزاف ديال papier hygiénique ولكن هذا زوين، كنصحكم بهذا حتى هو. هذا راه محسوب papier hygiénique ب 22 درهم. جبت هنايا الحليب، كل شهر انا كنجيب هكا الحليب باش نديرو في الفريغو باش هكا سبحان الله الا ما كانش عندي شي نهار ولا شي حاجة. جبت هاد الشكلاط هذا كما قلت لكم، الا ما قلت لكمش الثمن راه كلشي كاين في الورقة، راه صورتها لكم. هنايا جبت البنات الشكلاط كالا، ان شاء الله كما تنعرفوا انا تقديت دابا هاد التقديه هادي، ما بقى والو ان شاء الله العيد، يعني ان شاء الله بقات لي شي سيمانه تقريبا اللي بقات للعيد. غادي نصايب ان شاء الله شي حليوات وغن partager هم معكم. عندي هنايا الشكلاط الكحل وعندي الشكلاط الابيض، وجبت هنايا هذا الفرماج ديال La Vache qui rit حتى هو جبت منه هذا 24. اتاي جبت غير هادي على وديت انا باقي عندي اتاي، جبت غير هادي ديال السبعة اللي تتعجبني الحقيقة، بدلته الشهر اللي فات ما عجبني حتى اتاي من غير هذا ب 10 دراهم. هادي كنجيبها ب 10 دراهم حتى هي، هادي ديال الطياب الا خصتني في شي حاجة. جبت هنايا هذا اللوز مهرمش، هذا تا هو ان شاء الله غادي ندير نزوق به صابلي. المهم جبت هنا 10 دراهم. جبت هاد الشامبوان هذا خاص لولدي حتى هو. جبت هنايا هاد الطون هذا داير ب 8 دراهم، ولكن جبت هذا زوين، هذا داير ب 33 درهم. حتى هذا راه كاين فيه فرق البنات. صوروا انا هذه واحد اخر سولته قال لي 34 درهم، وهذا خديته ب 33 درهم. المهم باش تعرفوا الاثمنه راه كتختلف، واخا الهريه ولكن من هريه لهريه راه كيختلف. جبت هاد الزبدة هذه La Prairie الكبيرة، جبت هنايا هاد الريحة هادي، جبت هاد ستار هادي ب5 دراهم، جبت مايزينا ها هي ب6 دراهم، جبت هاد la mousse هادي ديال هاد la mousse كندير بها الحلوة، كندير بها glace ولا شي حاجه، هذه ب 13 درهم. جبت هذا المعطر يا البنات، هذا واعر واعر واعر، هذا واعر بزاف، هذا واعر، الا لقيتوه غير خذوه. هذا كيدير 18 درهم، واعر هذا بزاف. عرفتي الريحة اللي كيخلي في الدار ما نقول لكمش. راه الشهر اللي فات ما لقيتوش عنده، هذا الشهر ها هو جابو. هذا ب 18 درهم، هذا واعر بزاف، عرفتي واحد الريحة خطيره. هذه الغبرة ديال الثومه حتى هي كتنفعني بزاف في البيشاميل و les crêpes و les quiches، المهم كنديرها في بزاف في هاد المملحات. جبت هاد القهوة هذه حتى هي زوينة هذه، هذا قهوة حبوب هكايا زوين، هاد سريعة الذوبان. جبت هاد شامبينيون، جبت منه جوج، ماشي شامبينيون يا ربي، هذا maïs، جبت جوج ديال ال maïs. جبت هنايا la dinde fumée حتى هو من عند الهري، عبرت هنايا عبر ليا 30 درهم. هكا تيجي حتى هو في الخلطات تيجي واعر، surtout دابا في البريوات ولا les crêpes. البنات جربوه كيجي واعر بزاف. la dinde fumée هذا بلا بزار، وكاين اللي بزار، غير هي على وليداتي كيجيهم حار، donc كندير هذا اللي بلا بزار. جبت هنايا باقي عندي شوية فرماج احمر، وجبت هنا غير السكوره هذه حسبها لي ب 70 درهم، هذه حسبها لي ب 70 درهم، جبت هنا غير النص. جبت هنايا مطيشه ديال الحك هذه قرعه. جبت هذا confiture ديال هذا غير ديال الحلوة، ان شاء الله تا هو غنلصق به واحد صابلي، يعني هذا غيصلح غير الحلوه. جبت هنايا شامبوان هذا ديالي انا، يعني انا شهر كنجيب شامبوان شهر ما كنجيبوش، يعني هذا كيدي ليا شهرين، تنغسل به هكا غير بوحديتي. عندي هنايا الزا وعندي هنايا الخميره. عندي هنايا 2 كيلو ديال سنيده البنات، هذه ب 10 دراهم 2 كيلو. جبت هاد العسل هذه غير باش نخلط بها هكايا كاوكاو، غادي ندير واحد الحلوة حتى ديال الكاوكاو حتى هي. هذا عسل غير غادي، هذا عسل غير عادي، تلفات ليا الهضره، هذا عسل غير عادي غنخلط به هذا حلوة ديال الكوك. جبت هنايا القهوه، ربعه ديال القهوة ب 18 درهم. وجبت هنايا البنات، جبت هنايا الزبده، هذه الزبدة جوج ديال الزبدة هذه 8 دراهم، 8 دراهم، هذه ان شاء الله غندير بها حتى هي الحلوه. جبت هنايا جوج ديال الصابونات، وجبت هنا غير دانونات للدراري. هنا المسواك هذا ب 10 دراهم. هذه هذا سباغيتي، جبت غير وحده صغيره، باقا عندي حيت ما كليناهاش في رمضان، باقا عندي. هادو غير شوية ديال البيمويات للدراري. جبت هنايا كنور ديال البقري وكنور ديال السمن حتى هو تيعجبني. جبت هاد الميكا ال poubelle حيت باقا عندي، هادي ب5 دراهم. وجبت هنايا بريكه حتى هي ما بقاتش عندي بريكه، حتى هي جبتها. وبالنسبة هنا الكاوكاو الغليظ جبت نص كيلو باش ان شاء الله نصايب به واحد الحليوه ولا نزوق به صابلي، المهم جبت هنا نص كيلو. جبت هنايا كيلو ديال les pâtes، جبت هذا النوع وجبت هذا النوع هذا مجعبه. جبت هنا كيلو ديال الرز glacé ها هو. les pâtes البنات ها هما، نقول لكم الثمن. ها هو العدس ديال كندا، ها هو حسبوا لي كيلو ب 16 درهم. ها انتم البنات، ها هو كما قلت لكم مع ذكر الاثمنه، انا مين نقول لكم شي حاجة البنات ما كنقول شي حاجة غير من فراغ. ها هي كيلو ديال اللوبيا، ها هي كيلو ديال اللوبيا ب 29 درهم، كيلو ديال العدس كندا ب 16 درهم، كيلو ديال اللحم نص كيلو، غير نص كيلو ديال الحمص ب 12 درهم. les pâtes جبت كيلو ها هي ب 12 درهم، ها هي les pâtes كيلو ب 12 درهم. جبت شنو اخر؟ الدا 9 دراهم هذه البنات، 9 دراهم ماشي 8 دراهم، جوجهم 9 دراهم. راه قلت لكم ردوا البال مع الورقة الا غلط سبحان الله في الثمن، راه المهم كلشي هو قيدتو لكم. هذا العسل هذا ب 8 دراهم، هذا قلت لكم ولكن ما قلت لكمش الثمن، ها هو 8 دراهم البنات باش تكونوا عارفين. وجبت 3 كيلو ديال السميده، ها هي 3 كيلو سميده ب 30 درهم، يعني كيلو ونص، كيلو ونص، كيلو ونص رقيقه وكيلو ونص غليظه، هي 3 كيلو 30 درهم، يعني باقا محسوبة ب 10 دراهم للسميده. واخا شي هريه قالوا راه دايرين لها 9 دراهم، ولكن انا تنجيب السميده الصفراء البنات، تنجيب السميده الصفراء زوينة كتصلح ليا البغرير، تصلح ليا الحرشه، فهمتوني يا البنات؟ يعني حتى السميده راه فيها وفيها، راه كاينه البيضة دايرة غير البيضة راه دايرة غير شي 6 دراهم ولا 7 دراهم السميده البيضة، وكاينه الصفراء حتى هي فيها وفيها. انا تنجيب السميده اللي مزيانه، يعني غير باش تكونوا عارفين الثمن، حيت السميده راه حتى هي كاين اللي كيقول 9 دراهم، المهم على حسب. وجبتها البنات شنو اخر هنايا؟ سنيده قلتها لكم 10 دراهم، la crème fraîche 10 دراهم. هذا شنو جبت هنايا؟ اللوبيا قلت لكم الثمن ديالها. هذا الزرع ديال بنت خاله ديالو. الحمص ها هو. وجبت هنايا شنو هادي؟ spécial حتى هو، جبت 2 كيلو. وهنايا جبت شنو هادشي؟ البنات، هادشي جبتو غير باش نزوق به. جبت الورد، جبت ال vermicelle، جبت اللوز مهرمش، جبت الكاوكاو مهرمش. المهم جبت هذا الزعتر، ياك؟ هذا الزعتر باش نكونوا واثقة من داكشي. ها هي، هذا الزعتر، ها هو البنات، هذا الزعتر حتى هو كنشدو. دابا نوريكم الطريقة ديالي يا البنات. كنشدو في الفران وتنحمرو وكنطحن وكنقيه بعدا وكنطحنو، كيجي، عرفتي البنات، كيجي واعر، ما حسن يبقى هكايا كبير. وهنايا كما قلت لكم جبت غير هادشي باش نزوق الحلوة ان شاء الله اللي غادي ندير في العيد. ها هي، شنو هذا بعدا؟ ها انتم البنات، هذا غير الشكلاط. هذا غير الشكلاط، هذاك حبيبات. وجبت ال vermicelle كما قلت لكم، وجبت المهم شي حاجه، كل حاجة منها شوية باش نزوق هكا، باش نزوق الحلوة ديالي. وجبت هنايا كما قلت لكم، ها هي 10 كيلو ديال ال force حرش، هذا جبتوه ب 45 درهم، وهذه 5 كيلو ديال الكنز ب 25 درهم. صافي البنات، كتكون هذه هي التقديه ديالي. شوفوا البنات، بال détail، بالاثمنه، بكل شيء، باش تكونوا تنتوما عارفين شنو غديروا وتكونوا عارفين تنتوما الاثمنه. كما تنقولوا كل واحد زعما يكون عارف اش كيدير. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ان شاء الله يعجبكم وتاخذوا منه كما تنقولوا ولو فكره زعما. كنضرب لكم ان شاء الله موعد فيديو جاي ان شاء الله، وكنقول لكم من هنايا رمضان مبارك سعيد وعيدكم مبارك سعيد ان شاء الله بالصحة والسلامه. واللي تمناو واللي ما اشتركتش تشاركي اختي وفعلي زر الجرس. وهكا تيكون هذا هو الفيديو ديالنا ان شاء الله لهذا النهار هذا. كنقول لكم شكرا لكم على المتابعه، والى فيديو جاي ان شاء الله، مع السلامه.